السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين واحلى اخوات في الدنيا؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وعافية وسلامة. بصوا بقى، كل سنة وانتم طيبين. تفطروا ايه بقى اول يوم العيد؟ اكتبولي كده في التعليقات. مبدئيا كده، بتفطروا اول يوم العيد ايه؟ عشان انا اعرف ناس كتير قوي فاجئتني. ناس تقولي انا بنفطر لحمة، وناس بتقول احنا بنفطر كبدة وممبار بصراحة بصوا يا جماعة، أنا بالنسبة لي فطار أول يوم العيد يا إما صينية رقاق بالسكر، يا إما رقاق باللبن فتة. اكتبولي بقى انتوا بتفطروا ايه أول يوم العيد. ده كده مبدئيا عشان ما نتخانقش مع بعض. عشان قصة اللحمة اللي على الصبح دي، ولا الكبدة والممبار اللي على الصبح بعد الصلاة ده صعب أوي يا جماعة. يعني اكتبولي بصراحة انتوا بتفطروا ايه. فانا حبيت ان انا اسبق بالفيديو ده علشان إيه انا اقول لكم انا بفطر ايه، وانتوا تقولوا لي انتوا بتفطروا ايه، ونفيد بعض كده ونشوف انهي فئة اللي هتغلب. يعني انهي فئة اللي هتكسب، اللي بيفطروا رقاق باللبن والسكر، ولا اللي بيفطروا لحمة وفتة وممبار وكوارع على الصبح. فاكتبولي في التعليقات. بصوا بقى، صينية الرقاق بتاعتنا النهاردة خطيرة رهيبة، لازم تجربوها لو انتوا اول مرة تشوفوا الطريقة دي. اعملوها، اقتصادية جدا وهتوفر عليكم حاجات كتيرة قوي، وكمان طعمها حلو قوي قوي قوي. اكنك جايبة فطير بالسكر من عند الفطاطري بره، بس طبعا ده بالرقاق الناشف اللي احنا عملناه مع بعض. بصوا بقى، غليت ميه في الكاتل بتاعي وحطيته في صينيه كده تكون عميقه او طبق او اي حاجه، علشان نبل بيه الرقاق بتاعنا. وفي صينيه كده مقاسها 32 كبيره، اديتها دهنه سمنه كده زي ما انتم شايفين. وعندي كوبايه من اللبن، وعندي سكر، وعندي قشطه، وعندي سمنه. دي المكونات بتاعتنا مع الرقاق الناشف بتاعنا اللي احنا عملناه مع بعض. وهجيب بقى الرقاق بتاعنا وهسقيه بالمية السخنة. يعني هطريه بالمية السخنة اللي انا غليها في الكتل دي. زي ما انتم شايفينه كده هبله وهحطه في الصينية. طبعا عشان انا الرقاق بتاعنا كبير، زي ما انتوا عارفين كده في الفيديو بتاع الرقاق، يعني عملنا الرقاقية كبيرة قوي، ف ما كانتش بتيجي في صينية، فكنت بقطعها. وما تخافوش من قصة ان احنا بنقطع الرقاق دي، في الاخر هتطلع صينية رقاق محترمة من غير ما تبان ان احنا مقطعينها ولا عاملين فيها اي حاجة خالص. هتشوفوا النتيجة في الاخر. بين بقى كل راق وراق من الرقاق بحط رشة من السمنة ورشة من السكر بقى، وتوصي بالسكر في القصة دي، لان هو حلاوته وهو مسكر كده. لو انتوا بقى بتحبوش حاجة مسكرة قوي فقللي من السكر شوية، لكن لو بتحبوا الحاجة مسكرة قوي زودي بقى من السكر على قد ما تقدري. وكل رقاقية هنحطها لازم برضو نبلها بالمية السخنة بتاعتنا دي، عشان ننزل منها اي دقيق يعني زيادة في الرقاق. وزي ما شايفين كده بديله بدهنة سمنة والسكر. وانا في الصينية دي عملت 3 رقات من تحت و3 رقات من فوق، وحطيت في النص ما بين ال3 رقات و3 رقات زبيب وسكر. وهقول لكم برضو هنعمل ايه. خليكم معايا، اصبري اصبري. لو حاسه ان الفيديو بطيء عليكي، تقدري ان انتي تزودي السرعه بان انتي تضغطي على الشاشه. هيجيلك كده علامه اكس 2 او في 2. دي هتزود لك سرعه الفيديو مرتين زياده عن الطبيعي. اكتبولي بقى في التعليقات بتشوفوني من اي بلد، وايا من كان بتشوفوني من اي بلد، عربية ولا اجنبية. كل سنة وانتم طيبين، وعيد اضحى سعيد عليكم ان شاء الله. وفي كل الحالات يعني اكتبولي انتوا بتفطروا ايه يا جماعة اول يوم. يعني ده اصلا سبب الفيديو بتاع النهاردة. زي ما انتم شايفين بقى، بعد تالت راق كده حطيت الزبيب، والزبيب ده اختياري خالص. ممكن تحطوا على فكرة مكسرات، ممكن تعملوها سادة خالص سكر بس. يعني
الحشو اللي هو اللي في النص ده انتوا تقدروا تختاروه. في ناس بتعمله سكر بس، في ناس بتحب تحط مكسرات من جوه، في ناس ما بيحبوش المكسرات بيحطوا زبيب بس. يعني بصوا انا حبيت ان انا احط كده تاتش اختلاف، بس انا في الغالب يعني بنعمله سكر بس. بس انا قلت يعني ايه، عندي زيت في التلاجة من ايام رمضان، فقلت احط لهم كده شوية زيت في النص، يعني ايه تغيير عن العادي. بالمناسبة بقى عشان انا غلطت غلطة كبيرة قوي. لما يكون عندك الرقاق كبير قوي بالحجم ده زي اللي عندي وهتكسريه وتحطيه، كفاية رقين، يعني كفاية رقين من تحت ورقين من فوق، هتطلع عندك صينية رقاق عظمة. يعني كل ما تقللي من رقات الرقاق كل ما تطلع معاكي كده طرية من جوه ومقرمشة من بره وطعمها حلو وتبقى خفيفة كمان وتتاكل بمنتهى السهولة. لكن لما بتزودي الرقات بتبقى حلوة برضو، بس برضو لأ، يعني اللي أقل في الرقات بتبقى أحلى بصراحة. بصوا هنا بعد ما خلصت 6 رقات، 3 من تحت و3 من فوق، وحطيت ما بين كل راق وراق سمنة وسكر، وفي النص حطينا الزبيب. هجيب بقى معلقة من الدقيق على كوباية اللبن، وهدوب الدقيق في اللبن كويس قوي. وهجيب بقى صينية الرق بتاعتي، يعني قولوا معايا بنعمل فيها ايه؟ بنقطعها. ايوه، هبدأ بقى اقطع صينية الرقاق. عايزين بقى تقطعوها مثلثات، تقطعوها مربعات، قطعوها زي ما انتوا عايزين. انا حبيت اقطعها مربعات كده زي الفطيرة بالسكر اللي بنجيبها جاهزة. وتقطيع الرقاق قبل ما يدخل الفرن احسن من لما تقطعيه بعد ما يخرج من الفرن، يعني نصيحة اعملوا بيها عشان يطلع معاكم الرقاق حلو. بصوا بقى بعد ما دوبت الدقيق في اللبن، هسقي بقى ايه الرقاق بتاعنا كده باللبن بالدقيق ده. وده بقى هيديكوا بقى ايه، بصوا سر بقى ان الرقاق بتاعكوا يطلع من جوه كده طري كده وجميل وجوسي، ومن فوق كده مقرمش وجميل. وحطيت بقى على الوش كده قشطة لبن عادية جدا. لو مش عندكم استغنوا عنها تماما وحطوا على الوش دهنة سمنة. فدي يعني مش اختيارية. طب في ناس تقولي طب انت ليه حطيتي دقيق على الرقاق؟ هقول لكم علشان ده اللي هيخلي من جوه الرقاق اكنك حاطه فيه بشاميل، ام علي، عارفه انتوا الحاجات دي، هيطلع كده. بصوا بقى حطيت الصينيه بتاعتي على اول رف في الفرن بالظبط 5 دقايق، خدت لون من تحت واحمرت من تحت، خدت لون دهبي ولون احمر كده من تحت. طلعتها فوق الشوايه بالظبط 3 دقايق، خدت اللون الحلو من فوق ده وطلعتها. وهبدأ بس ايه أأكد على القطعات اللي احنا عملناها، وهبدأ بقى احط في الاطباق. عايزة اقول لكم يعني طعمها خطير. سنة القشطة اللي احنا حطيناها على الوش دي اصلا وهي في الفرن كله افتكر ان انا عاملة ام علي. ريحتها جبارة. الطعم رهيب. طري قوي من جوه وناعم كده زي كأنك عاملة ام علي، ومن بره مقرمش وبصوا سنة القشطة اللي احنا حطيناها على الوش دي، لو عندك فعلا قشطة في التلاجة حطي قشطة على الوش. بصي هتنقل بقى صينية الرقاق دي في حتة تانية خالص. ومعلقة الدقيق الصغيرة على كوباية اللبن مش ودت بقى صينية الرقاق في حتة، ودته في حتتين. عايزه اقول لكم خلت الرقاق من جوه طري وجوسي كده ودايب خالص، ومن فوق مقرمش وجميل. يعني بصوا، ورغم كده بصوا هو عندنا يعني مش معجن، هو مش معجن، مورق وكل حاجة، بس طري قوي من جوه وجوسي كده وبيدوب كده، ومن فوق مقرمش، حاجة كده لا تتوصف. جربوا بقى صينية الرقاق دي. بصوا انا ريقي جري اهو وانا بشرح لكم طعمه ايه. جربوا بقى الطريقة. لو عجبكم ما تنسوش اللايك
والاشتراك لو لسه ما اشتركتيش هزعل قوي. اشتركي بسرعة في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبوا لي رأيكم ايه في التعليقات. واهم بقى حاجة، اكتبوا لي في التعليقات بتفطروا ايه اول يوم العيد بعد الصلاة، وهنشوف بقى الفريق اللي هيكسب مين، بتوع الراب اللبن والسكر ولا بتوع اللحمة والفتة والرز والممبار على الصبح. كل سنة وانتم طيبين، ويا رب أيامكم كلها تبقى سعيدة، وكل سنة وانتم طيبين يا أحلى اخوات وأحلى متابعين في الدنيا. دمتم في حفظ الله وسلام الله. سلام عليكم.